بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في الدورة التعليمية لتعليم السياقة اللي كتقدم لكم قناة والدي فصيل. إلا كنتي أول مرة كتابع الفيديوهات ديالنا ما تنساش تدعمنا، ضغط على لايك، ضغط على زر الاشتراك وفعل الجرس باش يوصلك الجديد ديالنا. وإذا كان شي تساؤل تخليه لنا في كومونتير باش نجاوبوك عليه في الحلقات المقبلة إن شاء الله. الدورة ديالنا عبارة على ملخص في البداية اللي كيشمل جميع القواعد الهامة، واللي كنصح أي واحد كيشوف هذا الفيديو هذا يرجع يشوف الحلقة الأولى اللي فيها الملخص اللي هو مهم ومهم جدا باش يمكن يجاوب على الاسئله بكل سهوله وبناء على قاعده ماشي بعشوائيه. الحلقه الاولى غنخلي لكم الرابط ديالها ان شاء الله في صندوق الوصف. الان الحلقه الرابعه اللي غنشرحوا فيها السلسله الثالثه من السلسلات ديال تعليم السياق. نبداو مع اول سؤال من السلسله الثالثه. السؤال رقم 1: يمكن لي نتقدم في ملتقى الطرق باش نتابع السير للقدام؟ نعم. إجابة 1. لا. إجابة 2. باش نغير الاتجاه على اليمين؟ نعم. إجابة 3. لا. إجابة 4. السؤال كيقول واش يمكن ليا نتقدم في هذا ملتقى الطرق باش نكمل السير للقدام، واش يمكن لي كذلك نتقدم في هذا ملتقى الطرق باش نكمل السير او نغير اتجاه اليمين هو هذا. الان من خلال الصوره كيبان لي انني وصلت لواحد ملتقى طرق وعندي الضوء احمر شاعل، كيعني انني واجب عليا نوقف يعني ما نقدرش نزيد لا القدام ولا اليمين. ولكن دائما انا كنقول خصو يكون تحليل دقيق للصوره والسؤال معا. الان اذا حللنا مزيان وشفنا مزيان في الصوره نجبروا هذا السهم هذا اللي هو شاعل ضوء خضر متجه اليمين، سهم شاعل ضوء خضر متجه اليمين. شنو كيعني هذا؟ كيعني انني اذا كنت غادي اليمين يمكن لي نتقدم في هذا الملتقى الطرق هذا. نعاود، يعني انه اذا كنت غادي اليمين هو هذا، يمكن لي نتقدم في هذا الملتقى الطرق ونغير الاتجاه ديالي اليمين فقط الا كنت غادي اليمين. اما اذا كنت غادي الامام ولا غادي اليسار ما يمكنليش نتقدم، تيزول لي الضوء احمر ويشعل الضوء خضر هنا. دونك السؤال كيقول واش نتابع السير القدام؟ لا. واش يمكن لي نغير اتجاه اليمين؟ نعم، لانه هذا السهم هذا كيخول لي نغير اتجاه اليمين واخا يكون الضوء احمر شاعل. دونك الجواب هنا هو رقم 2 و3. ما نتابعش السير القدام ولكن يمكن لي نغير اتجاه اليمين. سؤال رقم 2: واجب عليا نسمح بمرور السيارة الحمراء؟ نعم. الإجابة 1. لا. الإجابة 2. السيارة الكحلة؟ نعم. الإجابة 3. لا. الإجابة 4. السؤال كيقول في هذا ملتقى الطرق واش واجب عليا نعطي حق الأسبقية السيارة الحمراء هي هذه، واش واجب عليا كذلك نعطي حق الأسبقية السيارة الكحلة اللي هي هذه شعلة سينيال خصها تدور على اليسار ديالها. قلنا أنه منين نوصلوا لواحد ملتقى الطرق اللي بلا بلايك كتكون حق الأسبقية لليمين، يعني اللي عنده اليمين ديالو خاوي هو اللي كيدوز. الآن خلال الصورة كيبان لي أن السيارة الحمراء في اليمين ديالي، وبما أن السيارة الحمراء في اليمين ديالي دونك خصني نعطيها حق الأسبقية، يعني نسمح لها بالمرور. دونك واش نسمح بالمرور السيارة الحمراء؟ نعم. السيارة الكحلة دايرة على اليسار ديالها. هذه الحالة هذه شفناها في الحلقة الأولى وقلنا بما أن هذه السيارة هذه غدور هنايا يعني أنا غنرجع في اليمين ديالها. ملي تكون دايرة أنا غنرجع في اليمين ديالها، يعني دائما ملي نكون غندور على اليسار ديالي دائما نعطي حق الأسبقية لليمين والسيارات اللي أمامي دائما. دونك هنا هذه السيارة هذه هي اللي خصها تعطيني حق الأسبقية لأنها غتدور على اليسار ديالها وأنا اللي غنرجع في اليمين ديالها. تكون دايرة هنا غنكون أنا في اليمين ديال هذيك الساعة. دونك الجواب هنا واش نسمح بالمرور السيارة الكحلة؟ لا. دونك الجواب هنا هو رقم 1 و4، نسمح السيارة الحمراء وما نسمحش السيارة الكحلة. السؤال رقم 3: قبل ما نتجاوز هاد العربة يمكن لي نستعمل المنبه الصوتي؟ نعم. إجابة 1. لا. إجابة 2. نستعمل ضوء الطريق؟ نعم. إجابة 3. لا. إجابة 4. السؤال كيقول قبل ما نتجاوز هاد العربة هذه واش يمكن لي نستعمل المنبه الصوتي واش يمكن لي نستعمل ضوء الطريق؟ إشارة فقط. ضوء الطريق اللي قلنا ضوء كيضوي على 100 متر واللي كنستعملوه خارج المدينة وبالليل. الآن إذا بغيت نتجاوز هاد الشاحنة هذه واش نستعمل المنبه الصوتي؟ قلنا في الحلقة الأولى اللي هي دائما المرجع ديالنا اللي كنعاود نأكد عليكم باش تشوفوها، قلنا أنه التجاوز إضافة لاستعمال الوامض كنبهو إذا كان ممكن. الآن كاين شي بلاصة كتمنعني من استعمال المنبه دونك يمكن لي نبهو بالمنبه الصوتي. نعم. ماشي قال لي واش واجب عليا نبه بالمنبه الصوتي، قال لي واش يمكن نستعمل المنبه الصوتي. نعم يمكن. واش يمكن نستعمل ضوء الطريق؟ هنا هاد السؤال هذا هنا ما يمكنليش نستعمل ضوء الطريق. علاش؟ لانني في النهار ما غايبانش ضوء الطريق دونك ما تكونش استفاده منه. ولكن هنا في السيستيم وما عاملين في السيستيم نعم الا جاكم شي سؤال بحال هذا خصكم تعملوا لا، ولكن هنايا مجموعه السيستيم من الوزاره عاملين في هذا الجواب هذا نعم. دونك بخلاف هذا السؤال هذا اللي في هذه السلسله هذه الا قال لكم واش نستعملوا ضوء الطريق وتينا كتشوف النهار ما عنده حتى شي افاده دونك انا نعمل لهم لا. ولكن هنايا في السيستيم عاملين نعم يعني يمكننا نستعملوا ضوء الطريق. كاين شي الاسئله اللي ماشيين بالسيستيم هيدا السيستيم كانت الاجابه ديالهم غلط دونك خصنا نمشيو معاه. هذا واحد من ديك الاسئله، كاين شي 4 ولا 5 ديال الاسئله ملي غنوصل عند اي واحد غنقول لكم. دونك قبل ما نتجاوز هاد العربه هذه نستعمل المنبه الصوتي نعم. واش نستعمل ضوء الطريق؟ قلنا في السؤال بحال هذا غنعملوا لا لانه هو المنطقي، ولكن في السيستيم هنايا عاملين نعم نعملوا نعم
حيت هما عاملين في السيستيم وصافي. اما هو الجواب الصحيح والمنطقي هو لا. دونك الجواب هنا هو 1 و 3. سؤال رقم 4. يمكن لي نتابع السير للقدام؟ نعم. الإجابة 1. لا. الإجابة 2. نغير الاتجاه اليمين؟ نعم. الإجابة 3. لا. الإجابة 4. السؤال كيقول واش يمكن لي نكمل السير للقدام هنا؟ واش يمكن لي نغير اتجاه اليمين؟ اليمين هو هذا. نبداو بالتحليل ديالنا واللي هو مهم ومهم جدا باش نعرفوا اي قاعده نستعملوا من القواعد اللي قلنا في الحلقه الاولى في الملخص ديالنا. الان من خلال الصوره كيبان لي انني عندي واحد البلاكه. هاد البلاكه هذه كتبان لي فيها واحد الطريق وعندها الراس ديالها احمر. هاد البلاكه هذه كتقول لي ان هاد الطريق هذه ما عندهاش مخرج. هاد الطريق هذه يمكن لي نمشي فيها ولكن ما عندهاش مخرج، يعني الا بغيت نخرج نرجع من هنا. دونك هنا واش يمكن لي نتابع السير القدام؟ نعم، لان هذه كتقول لي الطريق هذه فقط ما عندهاش مخرج، ما كتقوليش هاد الطريق هذه ممنوعه عليا. دونك يمكن لي نتابع السير القدام. ما كاينش بلاكه كتمعني باش نكمل السير القدام. واش نغير اتجاه اليمين؟ اليمين هو هذا، وعندنا هذا الخط هذا اللي هو مهم ومهم جدا اللي قلنا عليه في الحلقه الاولى ان كاين هذا الخط اللي كيكون حدو حد النصف ديال الطريق، واللي كيعني انه هذا اللي خارج من هنا تكون عنده علامه قيف، وكاين اللي كيكون كامل على الطريق كامله. الطريق هذه تجبر هذا الخط هذا حتى هذا الرصيف اللي هنا يعني على الطريق كامله. وقلنا ملي كنجبروه على الطريق كامله كيكون ممنوع عليا ندور انا في ديك الاتجاه هذا. وبما انه هنا عندنا حد النصف ديال الطريق، ها هو حد النصف ديال الطريق هذا الخط هذا، دونك يمكن لي نغير الاتجاه اليمين. الا كان هذا الخط الا كان هذا الخط هذا مكمل حتى للرصيف هذا غيكون ممنوع عليا ندور اليمين، ولكن بما انه حد النصف دونك يمكن لي نغير اتجاه اليمين. دونك الجواب هنا يكون نتابع السير القدام نعم، ونغير اتجاه اليمين نعم. 1 و 3. السؤال رقم 5. يمكن لي السير بسرعة 70 كيلومتر في الساعة؟ نعم. إجابة 1. لا. إجابة 2. 80 كيلومتر في الساعة؟ نعم. إجابة 3. لا. إجابة 4. السؤال كيقول واش يمكن لي السير ب 70 كيلومتر في الساعة؟ واش يمكن لي السير كذلك 80 كيلومتر في الساعة؟ الآن من خلال الصورة في الطريق هذه عندي واحد البلاكة اللي قلنا عليها هذه بلاكة ديال نهاية المنع، اللي كتقول لي أن المنع على تفوت السرعة ديالي 70 كيلومتر في الساعة سالب. دونك أنا اللي غيحدد لي السرعة ديالي هي النوعية ديال الطريق وأحوال الطقس، لأنه قلنا الطريق الوطنية السرعة ما خصهاش تفوت لي 100، في الطريق السيار السرعة ما خصهاش تفوت لي 120. وقلنا كذلك في أحوال الطقس أنه ملي كتكون أحوال الطقس سيئة ديك السرعة كتنقص ب 20 كيلومتر في الساعة، يعني في الطريق الوطنية كترجع محدودة في 80 كيلومتر في الساعة، وفي الطريق السيار كترجع محدودة في 100 كيلومتر في الساعة. الآن من خلال الصورة يبان لي أنني في الطريق الوطنية الطريق كدي وتجيب طريق عادية وأحوال الطقس عادية، دونك السرعة تكون محدودة في 100 كيلومتر في الساعة. دونك هنا واش يمكن لي نفوت 70 كيلومتر في الساعة؟ نعم. واش يمكن لي نفوت 80 كيلومتر في الساعة؟ كذلك نعم. سؤال رقم 6. نسمح بالمرور اللي جايين من اليسار؟ نعم. الإجابة 1. لا. الإجابة 2. اليمين؟ نعم. الإجابة 3. لا. الإجابة 4. السؤال كيقول مسطح ملتقى الطرق، واش نسمح بالمرور السيارات اللي جايين من اليمين؟ واش نسمح كذلك بالمرور السيارات اللي جايين من اليسار؟ دونك من خلال الصوره كيبان لي انني وصلت لواحد ملتقى الطرق، عندي اضواء اللي هما ما شاعلينش ما خدامينش، وعندي واحد بلاكه اللي كتقول لي ما عندكش حق الاسبقيه. قلنا في الحلقه الاولى ان هذا مثلث مقلوب، بلاكه ديال الخطر كيقول لي ما عندكش حق الاسبقيه. وملي كيكون عندي هذا المثلث هذا يعني قلنا خصني نعطي حق الاسبقيه اليمين واليسار. دونك واش نسمح بالمرور السيارات اللي جايين من اليسار؟ نعم. بالمرور السيارات اللي جايين من اليمين؟ نعم، لان هذا المثلث هذا كيقول لي خصك تعطي حق الاسبقيه اليمين واليسار حتى تخوى الطريق عاد من حقي ندوز انا. دونك جاوبنا 1 و 3. السؤال رقم 7. سائق السيارة البيضاء تقدم في ملتقى الطرق، يمكن لي نتبعو بلا ما نوقف عند خط الوقوف؟ نعم. إجابة 1. لا. إجابة 2. السؤال كيقول السائق ديال هذه السياره هذه تقدم في هذا الملتقى الطرق، واش يمكن لي نتبعو؟ في الحلقه السابقه جانا واحد السؤال بحال هذا واللي قلنا اي ملتقى طرق ما يمكن ليش نتبع شي سياره تنعمل الواجبات ديالي. الان انا عندي قيف هنايا، واخا تكون الطريق خاويه حتى نعمل القيف ديالي غادي نتحرك، يعني ما يمكن ليش نتبع هذه السياره هذه. هو اتحرك في هذا الملتقى الطرق حتى انا نوصل نعمل القيف ديالي تخوى الطريق عاد نتحرك ناخذ الاتجاه اللي بغيت. دونك جاوب هنا ورقم 2. سؤال رقم 8. يمكن لي نغير الاتجاه لجهة اليسار؟ نعم. الإجابة 1. لا. الإجابة 2. جهة اليمين؟ نعم. الإجابة 3. لا. الإجابة 4. هذا واحد ملتقى طرق في اليمين واليسار. السؤال كيقول واش يمكن لي نغير الاتجاه لجهه اليسار هي هذه، واش يمكن لي نغير الاتجاه لجهه اليمين اللي هي هذه. قلنا دائما نعملوا تحليل جيد للصوره والسؤال. دونك خلال الصوره كيبان لي انني مقبل على واحد ملتقى طرق، وهذا الملتقى طرق عندي مسلكين، واحد المسلك اللي هنا
هنا اذا بغيت ندور على اليسار خصني نجي لهنايا لانه هذا فيه السهم كيجبرني ندور على اليسار. الا بغيت نكمل قدام ولا ندور على اليمين خصني نبقى في هذا المسلك هذا. دونك هنا واش نقدر نمشي لجهه اليسار يعني واش يمكن لي ندخل في هذا المسلك هذا ونغير اتجاه اليسار. هنا من خلال الصوره كيبان لي انني عندي اشاراتي مقطعين هنا، دونك يمكن لي نتخطى هذا ونمشي لليسار ديالي. دونك واش نمشي لجهه اليسار؟ نعم. واش نمشي جهه اليمين؟ نعم، لان الضوء خضر يمكن لي كذلك نمشي لليمين، كما يمكن لي كذلك نمشي للقدام لان الضوء خضر شاعل. دونك الجواب هنا هو رقم 1 و3. السؤال رقم 9. هذه الإشارات كتعني أن طريق محفرة إجابة 1، حادثة إجابة 2، وسط الطريق كيزلق إجابة 3، ممنوع التجاوز إجابة 4. السؤال كيقول هاد الاشارات واش كيعنيو ان طريق محفره رقم 1، حادثه رقم 2، وسط الطريق كيزلق رقم 3، واش ممنوع التجاوز رقم 4. قلنا دائما التحليل خصو يكون دائما كنركز المساله هذه، التحليل يكون جيد، التحليل يكون دقيق، ونبنيو على قاعده من القواعد اللي شفنا في الحلقه الاولى. بهاد جوج الخطوات يمكننا نجاوبوا على السؤال ديالنا بكل سهوله. الان كيقول لي هاد الاشارات هادو يعني اللي في الصوره هنا، الاشارات كيقصد لي بهم هو تشوير الطرق، وقلنا التشوير الطرقي بجوج، التشوير العمودي اللي هو هذا، والتشوير الافقي اللي هما الخطوط اللي يكونوا في الطريق. الان رقم 1، واش هاد الاشارات كتعني الطريق محفره؟ ما عنديش شي اشاره ولا شي بلاكه كتقول لي بان الطريق محفره. واش كيعنيو لي حادثه؟ ما عنديش شي اشاره كتقول لي بلي كاين حادثه في هاد الطريق هذا. واش وسط الطريق كيزلق؟ هنا هاد الاشاره هذه كتقول لي هاد السياره هذه كتبان زلقه فيها، هذه بلاكه ديال الخطر، يعني نعم هنا وسط الطريق كيزلق، لان هاد البلاكه هذه، هاد الاشاره هذه كتعني لي وسط الطريق كيزلق. واش ممنوع التجاوز؟ التشوير الافقي، الخط هنا عندي الخط متصل، هذا هو الفخ ديال هاد السؤال هذا. بزاف ديال الناس ما يشوفوش هذا الخط هذا، يشوفوا غير هذا البلايك هذا. هو هاد الاشارات هذه ما كيقصدش بها غير البلايك، داكشي كنقول خصو التحليل يكون دقيق ونفهم السؤال والصوره معا. دونك الاشارات كنقصدوا بهم التشوير الطرقي الافقي والعمودي. دونك الجواب هنا هو 3 و4، وسط الطريق كيزلق اللي هي البلاكه هذه، ومن التجاوز اللي هو هذا الخط هذا. سؤال رقم 10. وضعي مناسب باش نغير اتجاه اليسار؟ نعم الإجابة 1، لا الإجابة 2. السؤال كيقول واش وضعي مناسب باش نغير اتجاه اليسار، يعني في هذا الممر هذا. الان من خلال الصوره كيبان لي انني في واحد الطريق واللي كيبان لي اني ماشي انتردي. المسلك ديالي هو هذا المسلك ديال الاتجاه المعاكس. باش خصني ندور هنايا خصني نتجه لاقصى اليمين. اقصى اليمين ديالي هو هذا، نمشي لاقصى اليمين نوصل هنا، نعمل السينيال ديالي ندور على اليسار، تخوى الطريق نغير اتجاه اليسار بحكم عندي اشاراتي مقطعين هنا. دونك الجواب هنا هو لا، لانه انا ماشي في الاتجاه المعاكس. هو الوضع المناسب هو نكون في اقصى اليمين ونستنى حتى تخوى الطريق عاد ندوز. دونك الجواب هنا هو رقم 2. السؤال رقم 11. أول منعرج كتعلم به العلامة موجود على اليمين الإجابة 1، اليسار الإجابة 2. السؤال كيقول أول منعرج كتعلم به العلامة موجود على اليمين رقم 1 ولا اليسار رقم 2. العلامة اللي كيهضروا عليها في هذا السؤال هذا هي هذه العلامة ديال الخطر اللي كتقول لي كاين منعرج أول ومنعرج ثاني. كاين هذه كتعني كاين جوج منعرجات، المنعرج هذا الأول وهذا منعرج ثاني. هذه بلاكة ديال الماء كتحدد لي فقط السرعة. البلاكة هي هذه. المنعرج الأول اللي كتعلمني به هذه البلاكة هذا هو هذا المنعرج هذا الأول وهذا الثاني، هذا الأول وهذا الثاني. دونك الأول كيبان لي أني غندور على اليمين، ها اليمين غندور هيدا. دونك المنعرج الأول على اليمين والمنعرج الثاني هو اللي على اليسار. دونك المنعرج الأول على اليمين. جواب رقم 1. سؤال رقم 12. أحسن ليا نستعمل فرامل المحرك؟ الإجابة 1، الفرامل الرئيسي الإجابة 2. من الأحسن لي نستعمل فرامل ديال المحرك ولا الفرانات الرئيسيين. الفرانات الرئيسيين هو الفران عادي. خلال الصورة كيبان لي أنني في واحد الهبطة والطريق فيها الثلج، يعني الارض كتزلق. دونك هنا واش من الاحسن، ماشي قال واجب عليا، قال من الاحسن ليا، واش من الاحسن ليا نستعمل فرانات ديال المحرك ولا فرانات الرئيسيه. دونك هنا حنا كنعرفوا في الثلج السياره كتزلق كيكون الزليق، سواء كانوا الرويد واقفين ولا الرويد كيدوروا كيكون الزليق. واخا يكونوا الرويد ديال السياره واقفين يمكن السياره تزلق الا كانت في هبط. دونك من الاحسن لي نستعمل فرامل المحرك. فرامل المحرك اللي كنعرفوا هو لومبرياج، حنا كنقولوا لومبرياج. دونك الجواب هنا هو رقم 1، من الاحسن لي نستعمل فرامل المحرك. السؤال رقم 13. للوقوف في هذا المكان واجب عليا نخلي أضواء الوضع مشعولة؟ نعم الإجابة 1، لا الإجابة 2. السؤال كيقول للوقوف في هذا المكان واش واجب عليا نخلي أضواء الوضع مشعولة؟ إشارة أضواء الوضع قلنا هما اللي كيبينوا لي العرض ديال السيارة من الأمام. خلال الصورة المكان كيبان لي أنني في المدينة والطريق مضوية، والوقوف قلنا هو واحد المدة قصيرة، التوقف مدة طويلة والوقوف مدة قصيرة. دونك بما أنني في مدينة طريق مضوية، دونك ماشي واجب. هو قال لي واش واجب عليا، دونك ماشي واجب عليا نخلي أضواء الوضع مشعولة. دونك الجواب هنا هو رقم 2، ماشي واجب عليا نخلي أضواء الوضع مشعولين.
سؤال رقم 14. التدخين في وقت السياقة يمكن يقلل التركيز. نعم الإجابة 1. لا الإجابة 2. السؤال كيقول واش التدخين اثناء السياقه يمكن يقلل التركيز ديالك. هذا سؤال اخر من الاسئله ديال السلامه الطرقيه، واللي قلنا الجواب كيكون دائما نجاوبوا بالجواب اللي يصب في المصلحه ديال السلامه الطرقيه. واش كيقلل التركيز؟ غنقول له نعم. الا بغينا نفسروا الجواب ديالنا، طبعا اثناء السياقه نعمل اي حاجه، ولو نتكلم مع اللي قدامي ولا نهضر في التليفون ولا نعدل الموسيقى، الشيء يقلل من التركيز ديالي، ماشي غير التدخين بوحدو، لانني كنعمل جوج الحاجات في ان واحد، وداك الشيء كيشتت التركيز ديالي. دونك التدخين واش كيقلل من التركيز؟ نعم. جواب رقم 1. السؤال رقم 15. النقص من السرعة في الحال إجابة 1 حتى عند حدبات الطريق إجابة 2. السؤال كيقول واش ننقص من السرعه في الحال ولا حتى حدبات الطريق. هنا عندي جوج بلاكات اللي هي بلاكه ديال الخطر، حنا في وسط المدينه غنجبروا الخطر من بعد 50 متر. بلاكه ديال المنع اللي قلنا بلاكه موضعيه اللي كتطبق مع عند العالم، يعني نشوف هاد البلاكه هادي نحدد السرعه ديالي في 20 كيلومتر في الساعه. دونك واش ننقص السرعه في الحال؟ نعم، لان المانع ديال السرعه كيبدا من عند العالم. سؤال رقم 16. يمكن لي نتجاوز الشاحنة من جهة اليمين. نعم الإجابة 1. لا الإجابة 2. السؤال كيقول واش يمكن لي نتجاوز هاد الشاحنه هادي من جهه ديال اليمين. راه الصوره كيبان لي من قبيله واحد ملتقى طرق اللي فيه ستوب، وهاد الشاحنه هادي غتدور على اليسار ديالها، شاعله السينيال هنا غتدور على اليسار ديالها. قلنا في الحلقه الاولى، الحلقه ديال القواعد، قلنا ان التجاوز دائما كيكون من اليمين، ان التجاوز كيكون من اليسار، الا في حاله وحده اللي كيكون فيها التجاوز من اليمين، واللي هي هاد الحاله هادي بالضبط. قلنا كيكونوا في واحد ملتقى طرق، واحد السياره تغير الاتجاه ديالها اليسار، يمكننا نتجاوزوها من اليمين الا كنا غنتبعوا السير القدام. دونك جاوب هنا نعم، لان يمكن لي نتجاوزها من جهه اليمين، لان هاد الشاحنه هذه دايره على اليسار ديالها. وعندي ضوء خضر شاعل. السؤال رقم 17. باقي يمكن لي نغير الممر باش نغير الاتجاه اليسر. نعم إجابة 1. لا إجابة 2. السؤال كيقول باقي يمكن لي نغير الممر باش نغير اتجاه اليسار، يعني عندي جوج الممرات، واش يمكن لي نجي لهذا الممر هذا باش نغير اتجاه اليسار، لان هذا الممر هذا هو اللي من حقي نغير فيه اتجاه اليسار، بحكم فيه السهم كيجبرني ندور على اليسار. هنا بحكم شراطي مقطعين يمكن لي نغير اتجاه اليسار، ولكن بما اني كنقول دائما التحليل خصو يكون دقيق للصوره والسؤال، كنشوف من المرآة ديالي لوتروفيزور كيبان لي ان واحد السياره هنايا ما جا تجاوزاني من الجهه ديال اليسار من هنا. دونك هنا ما بقاش يمكن لي نغير الممر، لان واحد السياره ما جا متجاوزاني هنايا. ها هي هاد السياره هذه اللي كتبان شويه في المرآة. دونك جاوبنا هو رقم 2. سؤال رقم 18. من هذا المركز اللي كتشير ليه العلامة يمكن لي نتصل بنجدة. جواب 1. مول الكراج. جواب 2. صاحبي. جواب 3. السؤال كيقول هذا المركز اللي كتشير هذه العلامه اللي هي علامه ديال الارشاد، واللي كتخبرني بانه موجود واحد مركز ديال الاتصال. والان من خلال هذا المركز هذا واش يمكن لي نتصل بالنجده ولا مول الكراج ولا بصاحبي؟ انا من خلال هذا المركز هذا كيكونوا فيه غير ارقام الطوارئ اللي هي النجده، بحال مثلا نعيط للشرطه او للدرك الملكي الا كنت في مجال القروي او القايه المدنيه. دونك النجده. مول الكراج ما يمكنليش نصوني عليه بهذا المركز هذا، مول الكراج اللي هو الميكانيك. وصاحبي كذلك ما يمكنليش نصوني عليه بهذا المركز ديال الاتصال، فقط كيكونوا فيه غير ارقام ديال الطوارئ اللي هي النجده. دونك الجواب هنا هو رقم 1. السؤال رقم 19. نحى على اليسر. نعم إجابة 1. لا إجابة 2. السؤال كيقول واش نتنحى على اليسار، يعني انا ماشي في الطريق هذه واش كطيح كنشوف واحد الناس ماشيين فوق التروطوار، واش نتنحى اليسار؟ نتنحى ماشي نمشي لهذا المسلك هذا، يعني نلتزم اقصى اليسار ديالي باش ما نروش هاد الناس هادو. نعم هنا خصني نلتزم اقصى اليسار، يعني نمشي مع الخط اللي كيفصل هاد المسلكين هادو. دونك جاوبنا هو نعم، باش ما نروش هاد الناس هادو بالماء اللي موجود على الطريق. دونك جاوبنا هو رقم 1. سؤال رقم 20. يمكن لي نغير الاتجاه اليمين. نعم الإجابة 1. لا الإجابة 2. اليسار. نعم الإجابة 3. لا الإجابة 4. السؤال كيقول واش يمكن لي نغير الاتجاه اليمين هو هذا، واش يمكن لي نغير الاتجاه اليسار هو هذا. خلال الصوره كيبان لي اني عندي واحد البلاكه ديال المنع اللي كتمنعني، كتقول لي ممنوع تغير اتجاه اليمين. دونك الجواب هنا واش يمكن نغير اتجاه اليمين؟ لا. واش يمكن نغير اتجاه اليسار؟ لا، لانه عندي خط متصل. خط متصل اللي قلنا ممنوع نتخطاه، دائما نعتبر ان الخط المتصل هو واحد السور اللي ما يمكنليش نتخطاه. دونك حتى هي دونك واش يمكن نغير اتجاه اليسار؟ لا، لان عندي خط متصل. دونك الجواب هنا هو 2 و4. السؤال رقم 21. هاد العلامة كتعلمني بوجود ممر خاص بالدراجات. نعم الإجابة 1. لا الإجابة 2. السؤال كيقول واش هاد العلامة كتعلمني بأنه كاين واحد الممر خاص بالدراجات. العلامة هي هذه. خلال الصورة كتبان لي أني هذه علامة ديال الخطر اللي كتقول لي بوجود دراجين، يمكن لي نجبر نصادف الطريق ديالي دراجين. دونك هذه كتعني فقط بالخطر، كتقوليش بأنه وجود ممر غتجبر ممر مرسوم تحت هاد الدراج هذا. دونك الجواب هنا هو رقم 2. لا، لأن هذه
هذه كتعلمني فقط بوجود الدراجين، ما كتعلمنيش بوجود ممر خاص بالدراجين. سؤال رقم 22. مازال يمكن لي ناخذ طريق اللي على اليمين؟ نعم الإجابة 1، لا الإجابة 2. السؤال كيقول واش مازال يمكن لي ناخذ الطريق اللي على اليمين؟ الطريق اللي على اليمين هي هذه. دائما نحاولوا نحلوا الصورة والسؤال معا. الطريق اللي على اليمين هي هذه. من خلال الصورة كيبان لي اني عندي خط متصل بيني وبين هاد الطريق اللي على اليمين ديالي، دونك ما يمكنليش ناخذ هاد الطريق هذه. دونك الجواب هنا هو رقم 2. السؤال رقم 23. يمكن لي نستمر في السير في هذا الاتجاه؟ نعم إجابة 1، لا إجابة 2. السؤال كيقول واش يمكن لي نستمر في السير في هذا الاتجاه؟ الاتجاه يعني هو هذا، يعني واش يمكن لي نسير فوق هاد البيوس اللي مكتوبه هنايا هذه كتبان لي محطة ديال الحافلات، واش يمكن لي نستمر في السير في هذا المسلك هذا هو السؤال. هنا هذا السؤال هذا فيه واحد المفتاح اللي هما هاد الخطوط هذه. الخطوط هادو كيعنيو لي بانه ممنوع السياقه او الوقوف او التوقف على هاد الخطوط هادو، دونك ما يمكنليش نستمر في السير في هذا الاتجاه هذا لانه ممنوع عليا نوقف او نتوقف او السياقه فوق هاد الخطوط هادو. دونك الجواب هنا هو رقم 2. سؤال رقم 24. السيارات اللي قدامي واقفة، واش نسمح للسيارة الرمادية بالمرور؟ نعم جواب 1، لا جواب 2. السؤال كيقول السيارات اللي قدامي هاد السيارات هادو واقفه، واش نسمح للسياره الرماديه اللي هي هذه بالمرور؟ السياره الرماديه بغات تدخل هنا، واش نسمح لها بالمرور؟ في السؤال السابق قلنا ان هاد السياره اللي بغات تدور على اليسار ديالها خصها تعطيني اسبقيه لانني ما نجي في الامام ديالها، ملي غتدور هنا غنرجع انا على اليمين ديالها، دونك ضروري خصها تعطيني حق الاسبقيه. ولكن بحكم هنا كيقول لي السيارات اللي قدامي واقفه، هذا هو المفتاح ديال الجواب. وهاد السيارات هادو بما ان هاد السيارات هادو واقفين، يعني الا وصلت لهنا غنعرقل فقط حركه السير، ما نخليش هذه الدور هنا وغنخلي هاد السيارات هادو واقفين كذلك. دونك بما ان هاد السيارات هادو واقفين يمكن لي نوقف ونخلي هاد السياره الرماديه تمر هنا، ساعه نكمل طريقي بما ان هاد السيارات هادو واقفين. دونك الجواب هنا هو رقم 1. نعم. السؤال رقم 25. يمكنني التوقف في وسط الطريق؟ نعم إجابة 1، لا إجابة 2. في جنب الطريق؟ نعم إجابة 3، لا إجابة 4. السؤال كيقول واش يمكن لي التوقف في وسط الطريق ولا على جنب الطريق؟ انا من خلال الصوره كيبان لي عندي واحد البلاكه ديال المنع واللي كتقول لي ممنوع التوقف، الوقوف مسموح به ولكن ممنوع التوقف. هنا واش يمكن لي نوقف في وسط الطريق؟ في وسط الطريق طبعا واخا ما تكونش عندي بلاكه ممنوع نتوقف لانه غنشكل واحد العرقله ديال السير. جنب الطريق كذلك هنا في هذه الحاله هذه لا، الا ما كانش عندي بلاك وكان عندي اتساع في جنب الطريق يمكن لي نتوقف، ولكن بحكم هنا عندي بلاكه كتمنعني من التوقف، دونك حتى في جنب الطريق ممنوع عليا التوقف. دونك الجواب هنا هو رقم 2 و4. سؤال رقم 26. ممنوع التوقف على عربات السكن المجرورة؟ جواب 1. شاحنات صغيرة؟ جواب 2. الشاحنات الكبيرة؟ جواب 3. الحافلات؟ جواب 4. السؤال كيقول ممنوع التوقف على عربات السكن المجرورة رقم 1، الشاحنات الصغيرة رقم 2، الشاحنات الكبيرة رقم 3 أو الحافلات رقم 4. خلال الصورة كيبان لي أنني عندي واحد البلاكة ديال ممنوع التوقف، تحت منها واحد البلاكة تكميلية اللي قلنا بلاكة تكميلية كتعاونني باش نفهم البلاكة الرئيسية. البلاكة التكميلية اللي مرسومة فيها واحد الشاحنة، يعني هاد البلاكة هذه كتخص فقط الشاحنات. دونك على عربات السكن المجرورة لا، بلا الحافلات لا، لأن عندي هاد البلاكة هذه خاصة بالشاحنات. على الشاحنات الصغيرة نعم، الشاحنات الكبيرة نعم، لأنها كتخص الشاحنات سواء كبيرة ولا صغيرة، مهم شاحنة. دونك جاوبنا هو رقم 2 و 3. السؤال رقم 27. في هذه الوضعية حسن ليا نشد اليمين؟ نعم إجابة 1، لا إجابة 2. نضبط مساحات الزجاج على السرعة الكبيرة؟ نعم إجابة 3، لا إجابة 4. السؤال كيقول في هذه الوضعيه اللي كتبين لي الصوره واش من الاحسن لي نشد اليمين، واش من الاحسن لي كذلك نضبط مساحه الزجاج على السرعه القصوى او الكبيره؟ خلال الصوره كيبان لي انني في واحد الطريق واحوال الطريق السيئه شتا كطيح بزاف، واش من الاحسن لي نشد اليمين يعني التزم باقصى اليمين ديالي؟ نعم هذا من اجل السلامه احسن لي التزم باقصى اليمين والنقص من السرعه كذلك، يعني الجواب رقم 1 نعم. نضبط مساحه الزجاج على السرعه الكبيره نعم، لان شتا كطيح باش تكون عندي الرؤيه واضحه. دونك الجواب هنا هو رقم 1 و 3. سؤال رقم 28. تناول المخدرات الخفيفة يأثر على السياقة؟ نعم الإجابة 1، لا الإجابة 2. السؤال كيقول تناول المخدرات الخفيفة واش كيأثر على السياق؟ هنا سؤال آخر من الأسئلة ديال السلامة الطرقية. قلنا أن الأسئلة في حال هادو دائما نجاوبوا بالجواب اللي يكون كيصب في المصلحة ديال السلامة الطرقية. واش كيأثروا على السياقة؟ نعم، لأنه مخدرات كيسبوا الهلوسة، كيسبوا العياء، كيخليوش بنادم في كامل قواه العقلية، دونك يمكن يأثروا على السياقة. نعم جاوبنا هو رقم 1. السؤال رقم 29. التوقف ممكن على شريط الوقوف الاستعجالي؟ نعم الإجابة 1، لا الإجابة 2. في جنب الطريق؟ نعم الإجابة 3، لا الإجابة 4.
السؤال كيقول واش التوقف ممكن على شريط الوقوف الاستعجالي اللي هو هذا، واش التوقف ممكن كذلك في جنب الطريق اللي هو هذا. على الصوره كيبان لي انني في الطريق السيار، ها هو خط متصل هنا على اليسار، قلنا طريق السيار كنعرفوا هذا الخط هذا متصل على اليسار، وحنا كنعرفوا في طريق السيار كيكون ممنوع الوقوف والتوقف الا اذا كانت شي حاجه مستعجله كنوقفوا على شريط الوقوف الاستعجالي فقط، حاجه مستعجله. الان واش التوقف ممكن على شريط الوقوف الاستعجالي؟ لا. وفي جنب الطريق لا، لانه طريق السير قلنا ممنوع الوقوف والتوقف، يعني الباركينغ ممنوع وحتى الوقوف ممنوع غير اذا كانت شي حاجه مستعجله. دونك جاوب هنا هو رقم 2 و4. سؤال رقم 30. يمكن لي نتابع السير لقدام؟ الإجابة 1 نغير اتجاه اليمين، الإجابة 2 نغير اتجاه اليسار، الإجابة 3. السؤال كيقول واش يمكن لي نتابع السير القدام رقم 1، واش يمكن لي نتابع السير اليمين رقم 2، واش يمكن لي نتابع السير اليسار رقم 3. خلال الصوره كيبان لي انني في واحد الطريق وعندي تشوير طرقي في الارض كيقول لي كيجبرني سواء ندور على اليمين سواء ندور على اليسار، ما عنديش حق نكمل السير القدام. دونك هنا الجواب غيكون هو نغير اتجاه اليمين رقم 2 ولا نغير اتجاه اليسار، يمكن ليش نتابع السير القدام. دونك الجواب هنا هو 2 و3. السؤال رقم 31. تحديد السرعة أصبح واجب في الحال إجابة 1 من بعد 150 متر، إجابة 2 عند المنعرج اللي جاي، إجابة 3. السؤال كيقول تحديد السرعة واش كيبدا في الحال رقم 1 من بعد 150 متر، رقم 2 عند المنعرج اللي جاي، رقم 3. خلال الصورة كيبان لي واحد البلاكه ديال الخطر اللي كتقول لي انه وجود منعرج، بما اننا في وسط المدينه المنعرج هذا غنجبروه من بعد 50 متر، وعندي كذلك بلاكه ديال المنع اللي كتقول لي ممنوع نفوت السرعه 30 كيلومتر في الساعه. دونك حنا كنعرفوا انه البلاكه ديال المنع بلاكه موضعيه، يعني المنع كيبدا من عند البلاكه، دونك تحديد السرعه غيصبح في الحال من عند البلاكه ماشي حتى نوصل للمنعرج اولا من بعد 150 متر. دونك تحديد السرعه يبدا في الحال. دونك الجواب هنا هو رقم 1. سؤال رقم 32. يمكن لي نتجاوز؟ نعم، الإجابة 1 لا، الإجابة 2. السؤال كيقول واش يمكن لي نتجاوز، يعني في الطريق هذه واش يمكن لي نتجاوز. قلنا انه في الحلقه الاولى من شروط التجاوز تكون عندي الطريق خاويه، تكون عندي 300 متر فين نتجاوز، تكون عندي الرؤيه واضحه، يكون حتى واحد خصو يتجاوز، ونستعمل الوامد ديال تغيير الاتجاه ديال اليسار، وننبه اذا كان ممكن. خلال الصوره كتبان لي اني الطريق خاويه والرؤيه عندي واضحه، عندي واحد المسافه اللي ما كتقلش على 300 متر فين نتجاوز، حتى واحد ما خصو يتجاوز، هذا الشخص هذا ما خصوش يتجاوز فقط ما يجي مورايا، اضافه الى ما كاينش بلاكه كتمنعني من التجاوز والخطوط متقطعه. دونك هنا يمكن لي نتجاوز. دونك الجواب هنا هو رقم 1. السؤال رقم 33. نخفف من السرعة ونكمل طريقي، الإجابة 1 نوقف، الإجابة 2 نكمل طريقي بلا ما نقص من السرعة، الإجابة 3. السؤال كيقول نخفف من السرعه ونكمل طريقي رقم 1 ولا نوقف رقم 2 ولا نكمل طريقي بلا ما نقص من السرعه رقم 3. خلال الصوره كيبان لي ان هذا واحد محطه ديال الاقلاع ديال الطائرات يعني مطار، وبما ان عندي الضوء احمر هنا شاعل، دونك الضوء احمر كيعني ستوب، يعني خصني نوقف. دونك الجواب هنا هو رقم 2 لان الضوء احمر شاعل. سؤال رقم 34. نكمل طريقي؟ جواب 1 ولا نوقف؟ جواب 2. السؤال كيقول نكمل طريقي ولا نوقف. خلال الصوره بان لي انني عندي ستوب، الضوء شاعل، دونك نوقف. ملي يشعل الضوء خضر ديك الساعه نكمل طريقي. دونك الجواب هنا هو رقم 2. السؤال رقم 35. الترطيق اللي تيكون إلا بدلت السرعة يمكن ينتج على سرعة تحريك قبضة مبدل السرعة، نعم، إجابة 1 لا، إجابة 2 الواصل البالي، نعم، إجابة 3 لا، إجابة 4. السؤال كيقول الترطيق اللي كيكون الا بدلت السرعه يعني في مبدل السرعه كيكون ناتج على السرعه في تحريك قبضه مبدل السرعه، يعني كنحرك بسرعه مبدل السرعه، ولا كيكون الواصل بالي. هذا سؤال يمكن نصنفوه من الى ديال السلامه الطرقيه، واللي دائما كنختاروا الجواب اللي كيكون كيصب في المصلحه ديال السلامه. اللي قال لك الترطيق كينتج على السرعه في تحريك قبضه المبدل، نعم. دائما في هذه الحاله الاسئله هذه ما تحاولش تخلي انه الخطا فيهم، دائما الخطا فيك انت. السرعه نعم سنعملوا نعم لاني انا حركت بسرعه، او الوصيل بالي نعم لانني انا دائما الغلط واخا تحاول تخلي الغلط فيك، لانه هادو اسئله ديال السلامه الطرقيه ويكونوا ساهلين وما خصناش نخطاو فيهم. دونك الجواب هنا 1 و3. سؤال رقم 36. الكيس الواقي اللي كيتنفخ في وقت الاصطدام كيغني على استعمال حزام السلامة بالنسبة للسائق، نعم، إجابة 1 لا، الإجابة 2 بالنسبة للركاب، نعم، الإجابة 3 لا، الإجابة 4. السؤال كيقول الكيس الواقي او الايرباك واش كيغني السائق على استعمال حزام السلامه، واش كيغني كذلك الركاب على استعمال حزام السلامه. حنا كنعرفوا ان حزام السلامه ضروري وكيعاقب عليه القانون الا ما عملتيه، سواء كانت السياره فيها الايرباك او لا ما كانش فيها الايرباك. دونك الجواب هنا واش كيغني السائق على استعمال حزام السلامه لا، واش كيغني الركاب كذلك على استعمال حزام السلامه لا، لانه ضروري بالنسبه للسائق وضروري بالنسبه للركاب حزام السلامه. دونك الجواب هنا هو رقم 2 و4. السؤال رقم 37.
39 إلا شفت هاد العلامة واجب عليا نقص من السرعة. الإجابة 1. نحافظ على نفس السرعة. الإجابة 2. السؤال كيقول إلا شفت هاد العلامة هادي واش نقص من السرعة ولا نحافظ على نفس السرعة. في الحلقة الأولى، في حلقة القواعد اللي دائما هي المرجع ديالنا، وكنعاود ننصحكم باش تشوفوها، واللي غنخلي لكم الرابط ديالها إن شاء الله في صندوق الوصف، قلنا يا نشوفوا أي علامة ديال الخطر واجب عليا نقص من السرعة. دونك هنا واش نقص من السرعة ونحافظ على نفس السرعة؟ واجب عليا نقص من السرعة. دونك الجواب هنا هو رقم 1. السؤال رقم 38. هاد العلامة كتقول لي كاين منحدر. جواب 1. وسط الطريق كيزلق. جواب 2. السؤال كيقول هاد العلامة هادي واش كتعني على كاين منحدر ولا وسط الطريق كيزلق. البلاكا اللي كتعني على وسط الطريق كيزلق هي اللي شفناها في هاد السؤال هذا، السؤال السابق. هذه هي بلاكا ديال الخطر واللي كتعني لي ان وسط الطريق كيزلق، واحد السيارة كتبان لك زلقة هنايا. بينما هنايا عندي بلاكا سيارة عوضها في واحد الهبطة يعني منحدر. دونك الجواب هنا هو رقم 1. العلامة كتقول لي كاين منحدر. السؤال رقم 39 إلا شفت هاد العلامة واجب عليا نقص من السرعة. الإجابة 1. نحافظ على نفس السرعة. الإجابة 2. نوقف. الإجابة 3. السؤال كيقول إلا شفت هاد العلامة هادي واش نقص من السرعة رقم 1 ولا نحافظ على نفس السرعة ديالي رقم 2 ولا نوقف رقم 3. نفس السؤال السابق اللي فيه بلاكا ديال الخطر واللي قال لي واش نقص السرعة ولا نبقى بنفس السرعة. قلنا في الحلقة الأولى وقلنا في السؤال السابق انه غير نشوفوا بلاكا ديال الخطر نقص من السرعه، واجب عليا نقص من السرعه. دونك هذه بلاكا ديال الخطر اللي كتقول لي خطر وجود الاطفال. دونك هنا واش نقص من السرعه؟ نعم. نحافظ على نفس السرعه لا، وكذلك ما نوقفش، فقط نقص من السرعه. دونك الجواب هنا هو رقم 1. السؤال رقم 40. هاد الطريق غادية الدور على اليسار. الإجابة 1. تضياق. الإجابة 2. الدور على اليمين. الإجابة 3. السؤال كيقول هاد الطريق هادي واش غدور على اليسار ولا غازدياق ولا غدور على اليمين. خلال الصوره كيبان لي اني في واحد الفيراج اللي كيدور على اليسار. دونك هنا من خلال الصوره باينه واضحه ان الطريق هادي دايره على اليسار. دونك الجواب هنا هو رقم 1. بهذا كنكونوا سالينا الحلقه الرابعه من الدوره التعليميه ديالنا، واللي شرحنا فيها السلسله الثالثه من سلسله تعليم السياقه. كنتمنى ما تبخلوش علينا بالدعم ديالكم، ضغطوا على زر الاشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. ولا كان شي تساؤل خليوه لي في كومونتير باش نحاول نجاوبكم في الحلقات المقبله ان شاء الله. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.